السلام عليكم. عليكم السلام. صب لنا وجبة بقد 6000. هسه نحط لك دجاج على الفحم يكون بربين ما ماكل، اول مرة تاكل يمنا. شنو راح تسوي لنا؟ نسوي لك دجاج على الفحم. يلا. هسه نحط لك ما دجاج شاء على الله. الفحم. عندنا دجاج على الفحم. اريد ارخص وجبة باربيل. كل زين، هسه احط لك دجاج مشوي على الفحم. نحن هنا مشهورين بربيل دجاج على الفحم. ما شاء الله. يجونا من مناطق كلش بعيدة والله. عندنا اكثر شيء بعد مرة يجونا من بغداد يقولون شايفيكم، نحب نجي نذوق الدجاج مالكم على الفحم. ما شاء نحن هسه نشوفك اياه شلون نسوي دجاج على الفحم. ويا التمه. ما شاء الله، بسم الله. كل هذا شيء 6000؟ كل شيء هذا 6000. والله بلاش. المرة شنو نحط وياه؟ البرغل. يعني شنو وياه؟ يعني وياه اللحم. ويا لحم. وياه لحم البرغل. ويا البرغل شنو طيب؟ عندنا باميه. بامية، ويلي على البامية. البرغل يعني شنو؟ باميه. هناش عندنا؟ هنا عندنا يابسة. هناش عندنا؟ هنا عندنا عدس. طب ايش قد سعر كل هذا الوجبة؟ كل الوجبة سعرها 6000. العنوان كوران، اربيل، شارع البان. اللي يعجبه خلي يجي يجرب، واللي ما يعجبه ياخذ حقه مرتين. يا.